ديو مع حنان الخضر ضاف ليا بزاف و وتحيه كبيره لحنان صديقه ديالي وبالعكس وما عمري ما غندم ما ندمتش وما عمري ما غندم <applause> آه يعني لو كان لو كان غنيتو بوحدي ولا كان غنيتو مع شي فنانه اخر يمكن ما كانش غادي ينجح بنفس الطريقه اللي, اللي نجح بها مع... مع حنان آه الصراحه وبدون مجامله قال الاعمال اللي خدمتهم بـ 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 بدون استثناء ما عمري ما ندمت على شي عمل ودائما كلهم كنفتخر بهم الحمد لله وكل واحد ضاف لي ولو الشيء القليل والحمد لله وصلوني بزاف ديال الحوايج الشطاره ديال الملحن هو اللي كيعرف يفصل أغنية على واحد الصوت دابا انا الصوت ديالي ماشي هو الصوت مثلا ديال, ديال, ديال شوقي ماشي هو ديال دوزي ماشي هو ديال حاتم عمور ماشي هو. ماشي هو ديال سعد ماشي هو ماشي نفس ماشي نفس الاصوات ماشي نفس لو تامبغ ديال الصوت دونك ما غي, ما غي علينا نفس الالحان يمكن بعض المرات اغنيه كتجي على جوج اصوات ولا ثلاثه بالحق دائما انا كنحب كن نشتغل على على, على على الصوت ونفصل عليه واحد اللحن باش كيجي عليه داك يمكن داك الشيء علاش لي سوتيني قبيل علاش كينجحوا لان كيكون اللحن ل... راكب على الصوت ديال المغني هذا هو اللي كاين دونك ملي كان صعوبه ديجا بحال دابا بالدالم اللي بغيت نخدمها خدمتها على الصوت ديالي على الطبقه ديالي على داكشي ال... على ال... علاش جات مزيانه ومشحات هذا هو اللي كاين